العضلات. السلام عليكم. هلي هلي هلي، بوع من هسه. شكو والله يستر. وداعت ابوي انام بتراب علي. اذا تاخذ لك كروه قدامي يا عباس. اي. اشنقك. ليش الله يستر؟ وبعد سوقي بكيفي مضارب بعد الكروه بربع ببلاش، اي واحد يجي ياخذني العدة والما عده. وانت قلتها بكيفك. يلا. انت بكيفك وانا بكيفي. يلا روح. حي العصر بربع، حي الوحدة ببلاش، حي الحرية ب 500. وينهم؟ وين العبرية؟ وين الما عده؟ وين ببلاش؟ السلام عليكم. وهلا هلا بالعبرية، اصعد تعال، ترى التبريد هاي السكرين موجود. شنو تريده؟ حلاوة دهينه، بغلاوه، فلافل، كباب، قاص. هذا ما يفيدنا. السلام عليكم. هلا مرحبا الحمي. شلونك عمي؟ هلا بيكم. نصعد؟ لا. يلا عمي تفضلوا صعدوا. يلا. وين تصعد؟ يقول لك هذا شنو فيلم؟ وين تصعد حبيبي؟ ايش قلت لك؟ ايش قلت لك انا؟ ايش قلت لك؟ هذا يحب يتعارك ما يدري. ايش قلت لك انا؟ بدنا نزيدك. باوع عمي لا ب 1000 ولا ب 500 راح نصعد ويا هذا خطيه. عمي اذا صعدت وياه ترى السالفة مش زينة. ليش تصير سالفة مو زينة؟ عمي سراي شنو صعدون وياه؟ عمي كم اخذكم ببلاش. عمي هاي مو كروته ب 1000 وب 500. ببلاش حبيبي. ويا ب 2000 وين ما تريد. وين توصلون؟ ايش قالوا لك ما عندنا فلوس احنا؟ وين توصلون؟ خير من الله. ثاني شيء لا تقطع رزق العالم. انت طابق وهو طابق، كل من ياكل رزقه. يا حبيبي بربع ب 500 شنو السالفة؟ اصعد يا اصعد. هذا يريد يخرب. عمي وانتم بكيفكم وين تصعدون؟ لا لا لا. شنو حبيبي سراي سراي. عمي بكيفنا مو ذا سراك. وين طابق بالنهضه؟ سراك سراك. اصعد. عافية. الزلمة انت خذهم وروح. عم اصعد اصعد. روح تتراول وجوه روح اصعد. عم ليش تخليني بعد ما اخليك تطبق هنا؟ اي عم اي. احترم نفسك واسكت. يلا. تبي عم خوز زلمة مو مثل ذاك. لا خلي ولي شيني خو ماكو شيء. على باب الله انت. كان ساكت ترى هسه صار ابو ذاك. يلا يلا دنزل. انت تريد نتعارك وياه؟ يلا نتعارك وياه. يلا يلا عزيز يلا. حبيبي ما لك شغل ابقى بمكانك انت يلا. يلا اقول لك يلا تحرك منه. لا لا عم اصعد. تحرك. على هالوجوه يلا. عم تحرك الشف الشف. يلا نتشاف الشف. رجال متعافي اتحرك. خل انزل له. عم تحرك امشي. يعني ما انزل له؟ امشي انت هم لغوه. نرجع له. شلون شغله؟ تراوي الوجوه هاني لك عباس. خلاص والله بدينا اقضي انزل لي اتواصل وياه. اتواصل وياه شوية حتى نبين بشرط. عمي ما لك علاقة بهذا. هذا يريد يقطع رزق، ما يدري الرزق على الله. ما لك شغل بيه، شاف الشر مني. هذا رجال مهرمش. انت خليك على كروتك. هو دائما هيك يسوي دائما. حبيبي انت خليك على كروتك، 1000 2000 اصعد. خوش؟ سهلة لا تسوي مثلي، على مود الله يرزقك. عيني يمك يمك. يمك عيوني يمك. يمك يمك. خليها منك كروه ضياء. لا لا منك. لا من يمي. اسكت منك. خليها يمي. ها عمي. رحم الله والديك. رحم الله والديك وما قصرت. الله يرزقك. شنو هاي؟ الله يرزقك ان شاء الله. شنو؟ تعال تعال. حبيبي تعال. شنو 500؟ اي؟ اي مالت من هاي؟ مالته. يعني كل واحدة بربع؟ اي هذا ذاك يصح ببلاش. يطير. ايش بيه العالم؟ شو اختلفوا على ذاك الرجال؟ دهاكم وياها. اخذت الكروه ما تخاف من الله؟ شلون كروه؟ ايش قد الطوق قل لي؟ صدق لو ما صدق ايش قد الطوني؟ ايه 500 دينار. قنع روحك ما طوق 500 دينار مشيها علي ولا كاني؟ هيك هذين طاقات كرن جوال. ايش قد عود يطوني؟ 5 سنوات بباب الشرجي. ايش قد عود يطوني؟ 3 سنوات بالبيع. انت مخلص سنة واحدة هنا. انت مخلص حياتك كلها ببغداد. كلها طاقات جوال. عشت ايدك. بس تطلع لي بالنظيف. عم والله الطوني والله الطوني 500 وعيونك الحلوة. مو قلت لك خل اخذهم انا ببلاش انت ما رضيت. هم صعدوا وياه شو اسوي؟ باوع. ها للساعة 6:03. ايه 6 بقيت وحدك. ايه هسه شني؟ ايه بيك حظ بارزني. عمي ايش فيك صدق؟ صار صدق عمي عفني. عمي كافيني كافيني شرك. ولا 5 سنوات اتدرب ويا بروسلي. انت عمي عايش ببغداد لو بالصين؟ اوقف لي. تعال يلا قبل. قبل وين؟ خذ حالك. يلا يلا قبل يلا. صار لك ساعة طايحة برقبتي، لحد ما انكتيت يلا ارتاحيت.